ما بنعرف الامور من هون. بتعرف انت الاوضاع يعني. بيعرف. هاي روسي والله. يلا هاي عم توصل. معك معك يا شيخ، معك. مين معي؟ وصلها؟ مين؟ احلى ابو علي دحام.